Donc, ناخذ هذا l'exercice. Donc, عندنا résoudre dans R les équations suivantes. Donc, عندنا l'équation الأولانية A. Donc, هي A. هي ln de x plus ln de x carré plus ln de x moins 12. Donc, أنا pour résoudre هذه l'équation شنو خصني ندير؟ نعمل. Donc, question A. ln au carré de x plus ln de x moins 12 égale 0. شنو قلنا الدراري ديك المره بوغ ريزودغ هاد ليكواسيون شنو كندير؟ اول حاجه غنكتب اون بوز اون بوز اكس كبيره ولا تي ولا اللي بغيتو نتوما. مبغاش يدير اكس كبيره يدير تي ايكال الين دو اكس. يعني فين ما كاينه الين دو اكس غندير بلاصتها اكس كبيره. دونك هادي ليكواسيون او غنسميها ليكواسيون او صافي. غنرجع للسطر غندير او ايكيفو غتولي عندي هي اكس او كاري بلس اكس موان 12 ايكال 0. يعني انا شحال عندي من الين؟ عندي جوج ديال الين. هاد الين الاولاني حيدته ودرت في بلاصتو اكس، وهاد الين الثاني حيدته ودرت في بلاصتو اكس. يعني الاولى ولات اكس او كاري زائد اكس ناقص 12. متفقين؟ هادي ايكواسيون دو سكوند دوغري غندير لا دلتا. دونك اول حاجه جو دوا ايدونتيفي لي كويفيسيون ديالي هما ا بي و سي. هي واحد موان 12. يلا دلتا هو بي كاري موان 4 ا سي إيكال. دونك بي هي واحد لو تو كاري موان 4 فوا 1 فوا موان 12. شحال أحمد هادي؟ 48. متأكد؟ لا كتر 49. Donc supérieur à 0. L'équation admet deux solutions. Donc x1 كبيرة حيت عندي السوليسيون ديالي هو x grand x. دونك غندير x1 كبيرة إيكال موان b موان racine de delta sur 2a إيكال و x2 إيكال موان b plus racine de delta sur 2a إيكال. صافي غنخرج دابا عادي. دونك موان b هي موان 1 موان racine de 49 le tout divisé par 2 2 fois 1 شحال هي موان 4 sur non moins 4. Donc moins 1 plus racine de 49 sur 2 égale donc 7 moins 1 donc il égale 3. Très bien. Donc انا لقيت لي سوليسيون ديالي. غنرجع للسطر نقول دونك لقيت دو سوليسيون ياك. السوليسيون الاولاني لقيت اكس ايكال الين باردون مسح هادشي. دونك غنكتب دونك انا لقيت لي زيكس ديالي. عندي اكس 1 ايكال موان 4 و اكس 1 شناهي غنعوضها بالالين. دونك شتولي عندي؟ تولي عندي الين دو اكس شحال كتساوي ليا موان 4 والكوسيون الثاني شتولي عندي اكس 2 ايكال 3 يعني الين دو اكس ايكال 3. يلا دونك الا بغيت نحيد الالين شنو قلنا؟ كندخل ليكسبونونسيال. يعني تولي عندي هنا اكس ايكال اكسبونونسيال ديال موان 4 و هنا اكس صغيره كتساوي ليا اكسبونونسيال دو 3. هاد اكسبونونسيال دو موان 4 اللي بغى يخليه هكا مزيان، اللي ما بغاش راه غيدير اكسبونون اكس ايكال هاد اكسبونونسيال موان 4 غنحيد الموان غنحول ليكسبونونسيال لتحت تولي 1 على اكسبونونسيال دو 4 و اكس ايكال اكسبونونسيال 3. وفي الاخر ديالي غنكتب لي سوليسيون ديالي. دونك اس ديالي راه هي 1 sur e puissance 4 point virgule ou e exponentielle 3. متفقين؟ يعني انا في الاول شنو درت اون بوز اكس كبيره هي الين دو اكس، قلبت على اكس كبيره خرجت المعادله وخرجت اكس كبيره لقيت جوج ديال لي اكس كبيره. لقيت وحده كتساوي ناقص 4 ولقيت وحده كتساوي 3. من بعد هذيك اكس كبيره حيدتها وعاود رجعتها الين كيف ما كانت في الاول صافي. وكنلقى السوليسيون ديالي هو اكس صغير. تفاهمنا دابا على هادي ياك؟ تري بيان. ندوزو دابا ليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه هي هادي.
بلاتي ناخد ليكواسيون الثانية نحطها لتحت. دونك ليكواسيون 2 شكون اللي غيعطيني انديكاسيون كومون جو في ريزودر هاد ليكواسيون هادي؟ تري بيان. دومين دو ديفينيسيون هو الاولاني. دونك غندير دي ايكال اكس appartient à l'ensemble R tel que شحال عندي من الين؟ جوج ماشي ثلاثة، جوج. يعني انا فين كيهمني الدومين ديفينيسيون هو البلاصه اللي فيها اكس، الاخرى انا 18 ما عنديش فيها اكس، ما عنديش فيها مشكل. دونك كتولي عندي هي اكس بلس 1 لا سيبيريور ستريكتومون 0 اي اكس موان 2 سيبيريور ستريكتومون ا 0. يلا نحلو المعادله الاولانيه. دونك كتولي عندي اكس سيبيريور ا موان 1 اي اكس سيبيريور ستريكتومون ا 2. دونك هاد الاولاني هو بالخضر والثاني نديرو روج. صافي تفهمنا. غندير دابا الخط ديالي ها هو لانفيني ها بلس لانفيني. دومين دو ديفينيسيون نبداو بالخضر، نبداو بالغوج بعدا هو الاولاني عندنا من 2 ها هو 2 جوسكا بلس لانفيني. انترفال اوفير حيت عندي ستريكتومون. الانترفال الثاني من ناقص واحد لبلس لانفيني تا هو ها ناقص واحد ها بلس لانفيني. البلاصه فين كيتقاطعوا بجوج راه هي من جوج حتى لبلس لانفيني. دونك الدومين ديالي دي كيساوي ليا هو جوج بلس لانفيني. يعني انايا ملي غندير لا ريزوليسيون ديال هذيك ليكواسيون اللي عاطيني الفوق، ملي غنلقى لي سوليسيون خاصهم يكونوا كينتميو لهاد الدومين دو ديفينيسيون اللي عاطيني هنايا. دابا غنرجع ليكواسيون ديالي، غنكتب ليكواسيون ديالي ها هي ln دو x بلس 1 بلس ln دو x موان 2 ايكال ln 18. متفقين؟ رجع دابا للسطر. هاد جوج القواعد الاولانيين ln دو x بلس 1 بلس ln دو x موان 2 شنو غندير لهم؟ غندير لهم برودوي. علاش؟ حيت ln دو a بلس ln دو b غندير لهم الضرب. اش تولي عندي هي ln ها هو قوس كبير دونك هي x بلس 1 فاكتور ديال x موان 2 ايكال ln 18 ايكيفو. دونك شنو غندير دابا؟ غنحيد ln، عندي ln في اليمين وفي اليسار غنحيدهم. اش غيبقى عندي؟ غتبقى عندي x بلس 1 فاكتور ديال x موان 2 ايكال 18 ايكيفو. غنديفلوبي دابا هنايا غندير هادي فوا هادي وهادي فوا هادي عاوتاني د لا ميم فاصون هذا فوا هذا وهذا فوا هذا. دونك تولي عندي هي x كاري موان 2 x بلس x موان 2 ايكال 18. نحول 18 للجهه الثانيه شولي عندي x او كاري موان 2 x بلس x صافي موان x موان 2 بلس موان 18. دونك هنا موان 18 بلاتي ناخد سينو موان 18 تيكال 0. دونك كتولي عندي هي x او كاري موان x ايكال 0. وهذه ايكواسيون دو سكوند دوغري. شنو غندير لها؟ ديال دلتا. شنو هو دلتا ديالي هنايا؟ و سي هي موان 20. متفقين؟ ونخرج لي سوليسيون ديالي عادي. دونك هنايا قلنا بي كاري دونك هي موان 1 او كاري موان 4 فوا 1 فوا موان 20 81 سيبيريور ا 0. دونك ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. l'équation admet deux solutions. شنو هما هاد لي دو سوليسيون الدراري؟ دونك x1 موان بي شحال هي بي؟ دونك هي موان زان هي 1. غندير داكشي ديريكتومون حيت ديجا درناه في الكيسيون الاول ديالنا.
Donc, moins racine de delta. Donc, moins racine 81, le tout divisé par 2 fois 1. Égale x2 de la même façon. Donc, il y a 1 plus racine de 81, le tout divisé par 2 fois 1. Donc, l'oula, 1 ناقص l'oula moins 4. الثانية 5. Donc, شكون هو اللي ابارتيان للانترفال؟ الانترفال اللي لقينا الدومين، شحال الدومين لقينا؟ هو جوج بلس لانفيني، ياك هذا هو الدومين. دونك شكون هي اللي ابارتيان الدومين دو بلس لانفيني؟ دونك هادي n'appartient pas de plus l'infini وهذا appartient de plus l'infini. دونك اس شنو هي؟ اس عندي ليكواسيون عندها سوليسيون واحد، شكون هو 5. تفهمنا على هذا الدراري؟ واش ناقص 4 داخله في 2 بليس لانفيني؟ وكيفاش ما فهمتيش؟ وشنو هي لابارتيان با؟ ما كنتميش لا، فهمتيني؟ ناقص 4 ما داخلاش في المجال من جوج حتى البليس لانفيني، ما كايناش فيه ناقص 4. ولكن 5 كاينه، 2 3 4 5، 5 كاينه، من 5 كاينه من جوج بليس لانفيني. ندوزو دابا لابارتي الثانيه. ها لابارتي الثانيه عندنا انيكواسيون. شوفوا تما لي زينيكواسيون اللي عطاهم ليا كيفاش غادي نتعامل معاهم. دونك بالنسبه للينيكواسيون الاولانيه شحال يكون عندي الدومين دو ديفينيسيون؟ ماشي ار، هو كيقول لك ريزودر دون ار، ولكن انت راه غتحط الدومين ديالك عادي. دونك عندنا بعدا كاين نكتب ليكواسيون ديالي هي اكس موان 1 ln دو اكس موان 1 سيبيريور ايكالا 0. يعني انا دابا خصني ندير ايتيد دو سين ديال هادي، ولكن خصني الدومين دو ديفينيسيون ديالي شنو هو؟ يعني دي ايكال هنا شنو عندي غير الين. دونك شنو هو الدومين ديفينيسيون ديالي؟ اكس ابارتي ا لونسومبل ار تيل كو داخل الين. شكون هو داخل الين؟ هو اكس. ندور لي بالخضر. يعني اكس سيبيريور ستريكتومون ا زيرو. يعني شنو هو الدومين دو ديفينيسيون ديالي؟ راه هو من زيرو حتى البليس لا لانفيني. صافي متفقين؟ دونك انا ساليت من الدومين دو ديفينيسيون ديالي. دابا غنرجع للينيكواسيون اللي عطاوني. عاطيني اكس موان 1 فاكتور ديال الين دو اكس موان 1. عاطيني سيبيريور او ايكال زيرو، ياك؟ هاد انيكواسيون شنو كندير لها؟ انا كنردها سو فورم ديكواسيون باش نقدر نخرجها. غندير ايكال زيرو. راه في التمرين ملي كيقول لك ريزودر دون ار، هادي راه انيكواسيون، سمعتيني؟ يعني انت ما عارفش لي سوليسيون ديالك شنو هما. يعني واخا يقول لك ار تقدر ما تقدر، في هاد الاولانيه هي راه كانت عندنا ار، ولكن انت ما عارفش السوليسيون ديالك شنو هو اللي غيجيك ار. واش تقدر تاخذ مثلا ناقص 1؟ فهمتيني؟ ناقص 1 الالين ديال ناقص 1 راه ما كاينش. يلا نديرو دابا انيكواسيون، كنردها سو فورم ديكواسيون وكنحل المعادله ديالي. دونك شغندير؟ غندير اكس موان 1 ايكال 0 و الين دو اكس موان 1 ايكال 0. دونك هنايا عندي اكس ايكال 1، والثانيه اش غتولي عندي؟ الين دو اكس ايكال 1، يعني اكس ايكال اكسبونونسيال دو 1، يعني اكس ايكال او، حيت قلنا اكسبونونسيال دو 1 راه هو او. متفقين؟ دونك انا حليت هادشي. وردوا البال راه دائما في لي زينيكواسيون ملي كتكون عندكم فيها شي حاجه او كاري ولا شي حاجه بيناتهم ملتيبليكاسيون ولا كتكون عندي ديفيزيون، يعني كاين عندي فراكسيون، خصني ضروري طابلو تسين. هادي باش ديما تحطوها في دماغكم. بلاتي نكتب هنا. دونك الا كانت عندي مثلا ا او كاري، شي حاجه فيها او كاري كبر من الزيرو، ولا كانت عندي ا فوا بي كبر من الزيرو، هاد اكبر من الزيرو غير اكزومبل، تقدر تكون كبر ولا صغر. وإلا كان عندي ا سور بي
هاد لي كا كاملين كندير لهم انا طابلو تسين. ضروري ما نقدرش نخرجهم بلا طابلو تسين. الاخطاء الا كانت عندي مثلا شي حاجه نقدر ندير لونكادغومون، ولكن من الاحسن ندير طابلو تسين. صايت فاهمنا على هادو ياك؟ غندير دابا تحت منها غنرجع للسطر وغندير الطابلو. يلا ها الطابلو ديالي. الطابلو هنا غتكون عندي اكس، هنا غتكون عندي ليكواسيون الاولى هي اكس موان زان، وهنا غتكون عندي ليكواسيون الثانيه هي الين دو اكس موان زان، والاخر غتكون عندي ليكواسيون البرودوي ديالهم، يعني هي اكس موان زان فاكتور ديال الين دو اكس موان زان. صافي تفهمنا ياك؟ ثاني حاجه غندير الدومين دو ديفينيسيون هو 0 بلس لانفيني، و 0 راه عندي فيه دو باغ فينا بلاصه. عقلو مزيان، 0 غيكون عندي دو باغ كامل حتى لتحت، حيت عندي لانترفال اوفير. وغندير لي سوليسيون ديالي. السوليسيون ديال ليكواسيون الاولانيه شنو هو واحد، ها هو اللي لقينا الفوق. ها هما لي سوليسيون لقيت واحد، لقيت ولقيت واحد، لقيت جوج. دونك غندير الاولاني واحد ها هو، دونك لقيت جوج ديال لي سوليسيون، بعدا غندير جوج ديال الخطوطات لتحت، ها الخط الاول وها الخط الثاني. تفهمنا؟ غنبدا باصغر واحد. شكون هو اصغر واحد؟ هو واحد. عاد تابعو واحد تخي بيه. ندوزو دابا ياكين هاد السوليسيون واحد ديالاش دير انا ايكواسيون، دير ليكواسيون الاولى اكس ناقص واحد، دونك غندير فيها زيرو. وهاديك ديالاش دير ليكواسيون الثانيه غندير فيها زيرو، ولتحت غندير فيهم بجوج زيرو، غندير زيرو هنا وغندير زيرو هنا. متفقين؟ غندير دابا الاشارات ديالي. نمشي على الاولانيه، على اليمين ديال الزيرو غيكون عندي اشاره اشاره راه هي بلس، انا نديرها بالخضر، هي اشاره هي اللي قدام اكس، دونك هنا عندي بلس. دونك يعني هنا غتكون عندي بلس وهنا من ورا الزيرو غنبدل غتولي موان. عاوتاني الجهه الاخرى حتى هي قدام الالين عندي بوزيتيف، دونك غتعجبني بلس موان. دونك يعني بلس فوا بلس هي بلس، هنا غتكون عندي موان وهنا غتكون عندي بلس. ودائما غنشوف شنو عاطيني انا في التمرين. الرمز اللي عاطيني لي في التمرين شنو هو؟ عاطيني في الرمز اكبر. انا نكتب لكم ليكواسيون هنا لتحت. شنو عاطيكم هما في التمرين؟ عاطيكم لي ليكواسيون هي هادي، هي اكس موان زان فاكتور ديال الين دو اكس موان زان سيبيريور او ايكالا زيرو. دونك انايا شنو غندير؟ غناخذ غير لا بارتي لي بوزيتيف. ملي كيعطيوني سيبيريور، هاد سيبيريور يعني لا بارتي بوزيتيف، هاد اكبر يعني بلس، هما اللي غندور عليهم. متفقين؟ يعني بلس شنو كنشوف؟ كناخذ لي زانترفال اللي فيهم هاد البلس. شنو هما لي زانترفال اللي عندي فيهم بلس انايا؟ ها هما اللي غنلونهم بالغوز، هما في الطابلو. والاولاني هو هذا، والثاني شكون هو من اكسبونونسيال دو اكس حتى البلي، من اكسبونونسيال حتى بلس من او حتى بلس لانفيني. دونك غنديرها هي اس، رجع ستار، غندير اس ايكال من زيرو حتى لواحد، وزيرو راه اوفير حيت عندي دو باغ ياك. واحد، هذاك الواحد غندير فيغ. علاش؟ حيت كاين عندي في العمليه او تساوي، انا سطرت عليها او تساوي، وغندير انيون اتحاد، وغندير عاوتاني من واحد حتى لاش، لا من او حتى البليس لانفيني. الثانيه من او حتى البليس لانفيني. متفقين؟ دونك هذا هو السوليسيون ديالي. تفاهمنا دابا على ليكواسيون الاولانيه ياك؟ ندوز دابا ليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه هي هادي الين دو اكس. دونك هادي غنطبق عليها تقريبا نفس هذاك الشيء اللي درنا في العمليه اللي قبل. كيبان لكم ياك؟ تري بيان.
باس ماتنون لينيكواسيون الثانيه. دونك هنايا في هاد لينيكواسيون شنو غندير؟ اول حاجه قلنا غندير اون بوز. بعدا قبل من اون بوز شنو هو الدومين ديفينيسيون ديريكتومون؟ هو من 0 بلس لانفيني صافي باينه ديريكتومون، حيت عندي ال دو اكس وسط منو كاينه اكس وحده، دونك 0 بلس لانفيني. رجع دابا للسطر غندير اون بوز. اون بوز قبيله درنا اكس كبيره، دابا غندير لكم اون بوز تي. تي كتساوي ال دو اكس، يعني اللي بغى مثلا يدير تي ما بغاش يخدم باكس كبيره. متفقين؟ يلا دونك هذيك ليكواسيون غنسميها ليكواسيون او. دونك ها هي ليكواسيون او ايكيفو. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي تي او كاري موان 17 تي بلس 60 انفيريور ا 0. متفقين؟ دونك هادي شنو غندير لها انايا؟ ردوا البال، غنرجعها سو فورم ديكواسيون وندير لها دلتا. دونك اش غندير دابا؟ تي او كاري موان 17 تي بلس 72 ايكال 0. دونك غندير دلتا. دلتا ديالي هو موان 17 لو تو او كاري موان 4 فاكتور 2 1 فاكتور 2 62 égal 1. Donc delta 1 supérieur à 0. Donc l'équation admet deux solutions. Deux solutions. L'équation admet deux solutions. Solution 1 هو تي 1. ردوا البال ملي كان التسميه سمينا الفاريابل هو تي، دونك غندير هنا تي 1 ايكال موان بي. دونك هي موان 17، دونك موان 17، دونك صافي 17 موان racine de 1 le tout divisé par 2 fois 1 هي 2. الثانيه تي 2 ايكال 17 plus racine de 1 le tout divisé par 2. الاولانيه هي 8 والثانيه غتخرج لكم 9. 9 الثاني. دونك لقيت لي سوليسيون ديالي. غنرجع للسطر دابا. هذيك تي 1 و تي 2 غنعوضهم بالالين. غنقول دونك الين دو اكس ايكال 8 و الين دو اكس ايكال شحال؟ ايكال 9. دونك يعني اكس ايكال اكسبونونسيال دو 8 و اكس ايكال اكسبونونسيال دو 9. واش قلنا؟ اي حاجه انيكواسيون فيها او كاري شنو كندير لها؟ طابلو تسين. دونك انا لقيت لي سوليسيون، خصني ضروري ندير دابا طابلو تسين ديالي. لا شوفي دائما ملي كيقول لي ريزودغ ايكواسيون يعني لانكوني ديالي هو اكس صغيره، انا خصني نلقى اكس صغيره ماشي الين دو اكس صغيره، يعني ما نخليش الالين، خصني ضروري نلقى اكس صغيره. دونك ندير اكس، غنكتب هنا ليكواسيون ديالي هي الين دو اكس كاري موان 17 الين اكس بلس 72. وغندير الدومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ 0 بلس لانفيني. و لي سوليسيون اللي لقيت دو سوليسيون ندير جوج ديال لي سوليسيون. دونك هنايا اكسبونونسيال 8 وهنا اكسبونونسيال 9. دونك ومن بعد غندير لي سين. دونك سين دو ا، دونك ديما على اليمين سين دو ا، لو سين دو ا ديالي ا ديالي بوزيتيف، دونك هنايا ا وهنا غتكون عندي موان وهنا بلس. بويسكو في ليكزيرسيس عاطيني الين دو اكس كاري موان 17 الين اكس بلس 72 عاطيني سيبيريور ستريكتومون 0 ياك؟ نتاكد. لا انفيريور ستريكتومون. دونك عندي انفيريور ستريكتومون 0. دونك 72 انفيريور ستريكتومون 0 عاطيني انفيريور، يعني غناخذ لا بارتي نيجاتيف اللي فيها ناقص هي هادي. كون عطاوني سيبيريور غناخذ اللي فين بلس. صافي هاد لا بارتي نيجاتيف فين كاينه؟ لا بارتي نيجاتيف هي هادي، هذا هو الانترفال ديالها، يعني من او بويسونس 8 حتى ل او بويسونس 9. و لي زانترفال بجوج غيكونوا اوفير حيت عندي ستريكتومون. دونك اس ديالي غيكونوا اوفير، دونك هي او بويسونس 8
او بويسونس 9. صافي تفهمنا دابا على هادي ياك. دابا هادو كاع لي تقريبا ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون اللي تقدروا طيحوا فيهم. ندوزو دابا الليميت. صافي تفهمنا على لي زيكواسيون ياك. دونك كاع لي اللي تقدروا طيحوا فيهم راه درتهم معاكم. ندوزو دابا الليميت. دونك لي ليميت قبل ما نبداو فيهم نديرو شويه غابيل ديال داكشي اللي القواعد ديال الالين بعدا حتى هاد الليميت ديال الالين. لي فورمول اللي كنخدموا بهم شنو هما؟ دونك اول حاجه اللي تعقلوا عليهم شنو هما؟ عندي الين دو اكس ليميت بلس لانفيني. الين دو اكس شحال؟ بلس لانفيني ليميت بلس لانفيني شحال؟ زي. دونك قلنا هنايا ليميت ايكال زيرو. الين دو اكس على اكس بلس لانفيني هي زيرو، ولكن لو سين ديال الزيرو غيكون زيرو بلس. تري بيان. دونك بقات عندي عاوتاني ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكس الين دو اكس في بلس لانفيني. لا في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك كاينين عندي ثلاثه فين بلس لانفيني. دونك هادو هما لي فورمول ديالها. وعاد عاوتاني كاينين ديال الزيرو. دونك كاين عندي الليميت نفسهم في زيرو بلس الين دو اكس ايكال ليميت زيرو بلس ديال الين دو اكس سور اكس ايكال والليميت ديال زيرو بلس ديال اكس الين دو اكس ايكال. دونك الاولانيه غتعطينا موال لانفيني ياك. الين ديال زيرو بلس هي موال لانفيني. الين دو اكس على اكس في زيرو بلس حتى هي تري بيان حتى هي موال لانفيني. بقات لي الاخرانيه هي زيرو، ولكن لو سين ديال زيرو موان. متفقين؟ هنا كاينه واحد لا غومارك. الا كان عندي او كاري مثلا في شي تمرين عطاوكم مثلا او كاري هنايا لتحت في هذيك هنا بويسونس ان، حتى هنايا غندير بويسونس ان. متفقين؟ شا شونج غيان. يعني كتبقى عندي دائما ان appartient à l'ensemble ان ايطوال. يعني ما كتبدلش عندي نهائيا. يعني واخا يكون لتحت ان دو اكس على اكس او كاري كتبقى دائما زيرو في بلس لانفيني، والاخرى اكس او كاري ولا اكس بويسونس 3 الين دو اكس دائما زيرو في زيرو بلس. دونك يعني ما كيتبدلش عندي واخا يكون بويسونس. متفقين؟ كاين واحد جوج ديال لي فورمول اخرين اغلبيه كيخدموا بهم صحاب بي سي بزاف باش تبقاو عاقلين عليهم. المهم نحطهم عندكم حتى هما. كاين جوج ديال لي فورمول. ها الاولى ليميت اكس طونفير 1 ديال الين دو اكس سور اكس موان 1. هادي كتساوي ليا واحد. متفقين؟ عقلوا عليها. شوفي كاينين في بروغرام باش نقول لك اللي كاين هنايا. حنا ما عمرنا خدمنا بهم ولكن كاينين في بروغرام. فهمتيني؟ هو اللي حطها لك ما غيتشاورش معاك يقول لك انايا ما درتيهاش ولا غيقول لك كاينه في بروغرام. دونك وكاينه الثانيه شناهي؟ ليميت اكس طونفير 0. دونك عقلوا على الاولى اكس طونفير 1 كاينه وحده اكس طونفير 1. دونك هي الين دو 1 على اكس موان 1. دونك هي واحد كنعوضها ديريكتوم بواحد. والثانيه في 0 شنو هي 0؟ هي الين هي هذيك اكس بلس 1 على اكس ايكال حتى هي ايكال 1. دونك هادو كا بارتيكولي. المهم بعد المهمين هذوك الاولانيين اللي درتهم هما اللي مهمين بزاف. دونك خصكم تكونوا ضابطينهم. صايت فهمنا؟ ندوزو دابا لي ليميت. لي ليميت ديالنا راه عاديين. بلاتي ناخذهم نحطهم هنا. يلا ناخذ ليكزامبل 1. دونك الليميت ديالنا هما هادو نزومي. يلا الا خدينا هاد. دونك اول حاجه عندنا الليميت اكس طونفير 0 بلس. دونك هو ليكزامبل 1 ليميت اكس طونفير 0 بلس اكس كاري موان 2 اكس
ln دو اكس بلس 1. دونك اول حاجه كنديروها في الليميت شنو هي الدراري؟ كنعوض. دونك في الماكينه اكس غندير بلاصتها زيرو. متفقين؟ دونك انايا هنا ردوا البال هنايا مع هادشي اللي غندير دابا. اول حاجه غنعوض هادشي كامل الدخلاني اللي عوضته بزيرو غيعطينا شحال؟ يعطينا زيرو. متفقين؟ الين ديال زيرو بلس هي اللي قلنا الفوق. دونك شحال هي موال لانفيني. وانا شنو عندي زيرو. شنو كاين بيناتهم؟ فوا زيرو فوا لانفيني راها فورم انديتيرميني. متفقين؟ انا نكتب لكم لي فورم انديتيرميني هنا حداهم. ما زيرو غتشوف زيرو فوا لانفيني. زيرو فوا لانفيني بصفه عامه. وعندي زيرو سور زيرو، وعندي لانفيني سور لانفيني، وعندي بلس لانفيني موال لانفيني، ولا العكس موال لانفيني بلس لانفيني. دونك هادو 4 ديال لي فورم انديتيرميني خصني نكون عارفهم انايا. دونك هذا الاول، الثاني، الثالث، وهذا الرابع. يلا دابا انا الا خرج لي فورم انديتيرميني شنو هما لي زوتي اللي نقدر نديرهم باش نخرج؟ دونك عندي شوف مزيان، الا كان عندي زيرو بلس يا اما كنديفلوبي يا اما كنوحد المقامات. عقلوا مزيان، يا اما كنديفلوبي يا اما كنوحد المقامات. متفقين؟ كان عندي اكس طونفيغ بلس لانفيني وخرج ليا فورم انديتيرميني راه كنفاكتوريزي، كندير لها فاكتوريزاسيون. يا اما كنفاكتوريزي بالالين الا كان عندي العمليات كاملين فيهم غير الالين، يا اما كنفاكتوريزي باكس الا كان عندي العمليه فيها الالين وفيها اكس. واكس منين نبغي نعمل بها نعمل دائما باكس اللي عندها اكبر بويسونس، اكبر اس هي اللي كنعمل به. دونك هنا شنو عندي لي بارونتيز. دونك شنو غندير؟ غنديفلوبي، ما عنديش شي اخرى. دونك هاد الين دو اكس غنديفلوبيه هنا وغنديفلوبيه هنايا. دونك شتولي عندي القاعده ديالي، غندير ايكال، ها هي ايكال ليميت اكس طونفيغ زيرو بلس اكس او كاري فوا الين دو اكس، ها هي اكس او كاري الين دو اكس موان 2 اكس الين دو اكس بلس 1. دابا غيجيني التعويض ساهل. هاد القاعده شحال في زيرو بلس؟ زيرو صافي. والثانيه حتى هي شحال في زيرو بلس؟ زيرو. دونك شحال تبقى عندي في الريزلطه فينال؟ هي واحد ديريكتومون. وما ننساش الجوستيفيكاسيون ديالي، غنكتب كار ونكتب هذوك جوج ديال لي جوستيفيكاسيون اللي درتهم فوق. ليميت اكس طونفيغ زيرو بلس ديال اكس او كاري الين دو اكس ايكال زيرو، والليميت اكس طونفيغ زيرو بلس اكس الين دو اكس ايكال زيرو. بغيت ندير موان دو حتى هي راه صحيحه بحال نديرها اكس الين دو اكس صحيحه. صافي تفاهمنا دابا على الاولانيه. ندوزو للثانيه. دابا هنا شنو غندير في الثانيه؟ ها هي لا دوزيام. نكتب بعد الليميت ديالي ليميت اكس طونفيغ بلس لانفيني 2 اكس بلس 1 sur x plus 1 moins ln de x sur x. تفهمنا؟ دونك هادي انا بالنسبه ليا ساهله. شنو غندير؟ علاش ساهله؟ هادي انا عارفه شحال كتساوي ليا هادي الدراري في بلس لانفيني. زيرو ln de x على x بلس لانفيني دائما زيرو. ونورمالمون هي راه زيرو بلس. واش قلت لكم هذيك المره؟ هذيك زيرو بلس وزيرو موائم حتى كنكتبها الا كان عندي هذيك العمليه كاينه في المقام. دونك هذه ما كايناش في المقام، ديريكتومون غنكتب زيرو بلا زيرو بلس بلا حتى شي حاجه. حتى اللي كتب زيرو بلس راه هي صحيحه، راه ما شونج غير. دابا غندوزو للثانيه. هنا فين كاين عندي انا بروبليم. هذه الا عوضت انايا الفوق شنو غتولي عندي؟ غيولي عندي الفوق بلس لانفيني والتحت تعطيني بلس لانفيني. دونك فورم انديتيرميني. دونك انا هنايا هذه شنو كتسمى؟ هذه كتسمى بولينوم على بولينوم. الا كانت عندي بولينوم على بولينوم كناخذ اكبر اس على اكبر اس ديريكتومون. الا خديت اكبر اس على اكبر اس شحال تعطيني هذه ديريكتومون؟ شحال هي؟ غتعطيني 2، حيت اكبر وحده الفوق هي 2 اكس واكبر وحده لتحت هي اكس. غتختزل اكس مع اكس تبقى 2. انا لي زيتاب غنديرهم لتحت. دونك الريزلطه فينال شحال هي؟ 2 ناقص 0 هي 2. وغنرجع للسطر وغنكتب كار. نكتب الجيستيفيكاسيون ديال الاولى اكس طونفيغ بلس لانفيني ديالاش ديال 2 اكس بلس 1 سور اكس بلس 1 ايكال. وغنكتب عاوتاني ليميت اكس طونفيغ بلس لانفيني. وغناخد دابا اكبر اس الفوق. شكون هو 2 اكس مقسم على اكس
ايكال اكس مع اكس راه غيتختازلو. شحال بقات عندي؟ غتبقى 2، هي ديك 2 اللي درنا بالصفر الفوق. وندير جيستيفيكاسيون ديال الثانيه شنو هي ليميت اكس طونفير بليس لانفيني ln دو اكس سور اكس راه هي 0. ودائما حطوا هاد بولينوم على بولينوم في دماغكم، ديما بولينوم على بولينوم، اكبر اس على اكبر اس، متفقين؟ ونخرج ديريكتوم. تفاهمنا دابا على هادو. ندوزو دابا كاين لي ليميت الثانيين سي و دي. تري بيان، ندوزو دابا لهاد لا ليميت اللي عندي هنايا. نعم ماشي بولينوم على بولينوم، عندي هنا لا فونكسيون فيها الين. دونك عندي لا فونكسيون فيها الين غيكون عندي سي ايكال، نعوض ليكسبريسيون ديالي سي ليميت كون اكس طونفير 0 بلس ديال 8 ln دو اكس موان 9 سور 8 سور 9 ln دو اكس موان 8. متفقين؟ دونك هنا اول حاجه غنعوض، الا عوضت الفوق شحال تعطيني؟ دونك الا عوضت الفوق ln ديال 0 بلس شحال هو موان لانفيني. موان لانفيني مع الارقام راه غيعطيني موان لانفيني، ها هو الفوق موان لانفيني، لتحت تا هو د لا ميم فاصون غيعطيني موان لانفيني. دونك لانفيني سور لانفيني فورم انديتيرميني. يعني انا هنا شنو نقدر ندير؟ عندي سوليسيون واحد، شنو هو؟ نقدر نفاكتوريزي بالالين الفوق ونفاكتوريزي بالين لتحت. دونك شتولي عندي لا فاكتوريزي، تولي عندي ليميت كون اكس طونفير 0 بلس الفوق نفاكتوريزي بالين دو اكس، ها هي جوفغ لا بارونتيز، والتحت عاوتاني غنفاكتوريزي بالين دو اكس، هنا جوفغ لا بارونتيز. ملي كنقول نفاكتوريزي بالين دو اكس نشد كلشي نقسمو على الين دو اكس. يلا 8 الين دو اكس على الين دو اكس شحال هي؟ هي 8 ناقص 9 على الين دو اكس، كتبقى نفسها ما كتحسبش، ها هي 9 على الين دو اكس. عاوتاني لتحت 9 الين دو اكس على الين دو اكس، ها هي نكتبها هنا، ها هي 9 الين دو اكس مقسمه على الين دو اكس، غيتختزل الين مع الين غتبقى 9 ناقص الاخرى عاوتاني 8 سور الين دو اكس، ما كتحسبش غتبقى بحال هكا. شنو غندير دابا كاين؟ غنسامبليفي الالين مع الالين هما تحيدو، وشنو غيبقى عندي؟ ايكال ليميت كون اكس طونفير 0 بلس غتبقى عندي الفوق 8 موان 9 سور الين دو اكس لو تو ديفيزي باغ 9 موان 8 سور الين دو اكس. هاد الفوقانيه 9 سور الين دو اكس شحال هي؟ 0 8 سور الين دو اكس حتى هي 0. علاش 0؟ حيت الالين التحتاني كيساوي ليا موان لانفيني في 0 بلس. وانا اش كنعرف ان عندي قاعده نومبر نومبر على لانفيني راه هو 0. دونك غندير شحال تبقى عندي في الريبونس فينال؟ دونك في الريزولطا فينال غتبقى عندي 8 على 9، الفوق غتبقى 8 والتحت غتبقى 9. صافي وندير الجوستيفيكاسيون ديالي كار ليميت كون اكس طونفير 0 بلس ديال الين دو اكس بوحدها شحال هي موان لانفيني. وغندير جوج الاخرين ليميت اكس طونفير 0 بلس 8 سور الين دو اكس ايكال 0، والليميت اكس طونفير 0 بلس ديال 9 سور الين دو اكس حتى هي كتساوي ليا 0. صافي تفهمنا على هاد لوكا ديال لي ليميت. يعني في حاله عطاوكم شي تمرين بحال ما هكا فيه لي ليميت ابار بوحدهم، اسئله مستقلين، وقال لك كالكولي ليميت، تعرف كيفاش تتعامل معاهم. يلا ندوزو دابا بقات لنا يلا ندوزو دابا ليكزامبل دي. شنو عندنا في دي؟ دونك دي عندنا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني دو الين دو اكس موان 3 بلس موان 3 اكس بلس 4. تري بي. دونك انا بالنسبه لهاد لوبيراسيون شنو غندير؟ اول حاجه الا عوضنا، دونك نتوما راه تقدر تبان لكم راه كاين اللي كتبان ليه ديريكتومون فورم انديتيرميني، يعني سي با لا بين يعوض. هاد الاولانيه شحال تعطيني؟ هادي تعطيني بلس لانفيني، حيت الين ديال بلس لانفيني هو بلس لانفيني، قاعده كنا كتحفظ. هنايا ناقص 3 في بلس لانفيني شحال؟ هي موان لانفيني. عندي اكس غنعوضها في بلس لانفيني، دونك هادي فورم انديتيرميني.
واش قلنا الا كان عندي اكس طونفيغ بليس لانفيني وكانت العمليه فيها الالين وفيها اكس غنفاكتوريزي باكس اللي عندها اكبر اس. شكون هي اكس اللي عندها اكبر اس؟ هي اكس. عندي غير اكس وحده كاين حدا 3. دونك شنو غندير؟ نرجع للسطر، غندير ايكال وغندير ليميت اكس طونفيغ بليس لانفيني. غنحط هذيك اكس اللي بغيت نعمل بها ونحط القوس، وملي كنقول نعمل باكس غنشد كلشي نقسمو على اكس. دونك تولي عندي هنا كاينين دو فاصون. نقدر نعمل غير هذوك جوج الاولانيين ونخلي الربعه بوحدها ابار، متفقين؟ ونقدر نعمل كلشي باكس. دونك هنا الا عملت غير هذوك جوج الاولانيين اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي جوج الين دو اكس على اكس، كل وحده كنقسمها اكس، ها هي موان 3، وكلشي غيكون عندي بلس 4. بحال ديري اللي بغيتي. انا هذيك 4 ما خلقاش ليا مشكل، انا حتى داك نومبر ما عندوش مشكل، زائد ناقص ما عنديش فيه مشكل، متفقين؟ انا ندير لكم هذه وندير لكم حتى الاخرى باش تعرفوا كيفاش تتعاملوا معاهم، اللي اي حاجه درتوها صحيحه. دونك هنايا نعوضوا هذه شحال؟ الين دو اكس على اكس في لانفيني بليس لانفيني هي زيرو، هذه قاعده. هاد اكس القداميه الى عوضناها بليس لانفيني هي بليس لانفيني. نجيو دابا داخل القوس كامل شحال بقى فيه؟ بقات فيه ناقص 3 ياك؟ القوس الدخلاني كامل بقات فيه ناقص 3. ناقص 3 ملتيبليي باغ بليس لانفيني شحال الريزلطا؟ هي موان لانفيني. متفقين؟ يعني انا منين جبناه درنا هاد ناقص 3 اللي كاين هنا، هاد القوس هذا كامل اعطاني ناقص 3، وعاد شديت ناقص 3 ضربتها فاش؟ في بليس لانفيني، عطاتني هي موان لانفيني. وغندير لا جوستيفيكاسيون ديالي كار يلا كار. عندي جوج ديال لي جوستيفيكاسيون. ليميت اكس طونفيغ بليس لانفيني ديال اكس كيساوي لنا بليس لانفيني، والليميت ديال اكس طونفيغ بليس لانفيني ديال الين دو اكس سور اكس كيساوي ليا زيرو. اللي بغا يدير الميثود الاخرى ديال الفاكتوريزاسيون كامل يعمل بها كامله راه د لا ميم فاصون غتخرج لكم نفس الريزلت. انا ندير هنا القدام، انا غندير اون بلو هنايا. دونك هاهي ايكال غنكتب ليميت اكس طونفيغ بليس لانفيني جوفر ندير اكس وجوفر لا بارونتيز. غنفاكتوريزي كلشي باكس، يعني اش غندير؟ غنشد كل تيرم وغنقسمو على اكس بوحدو. دونك تولي عندي جوج الين دو اكس على اكس ناقص 3 اكس على اكس زائد 4 على اكس. نشوف اللي غيتحسب ليا. عندي وحده اللي غتحسب، شكون هي؟ هاد الوسطانيه اكس غتمشي مع اكس. دونك كتبقى عندي الريبونس فينال شناهي؟ هي ليميت اكس طونفيغ بليس لانفيني اكس فاكتور ديال 2 الين دو اكس على اكس موان 3 بليس 4 سور اكس. ونجي نحسب ديالي دابا. كاين شنو غندير؟ غنعوضو هاد الاولانيه زيرو، هاد اكس الاولانيه حتى هي بليس لانفيني، و 4 سور اكس نومبر سور لانفيني راه هي زيرو. داخل الاقواس بقات عندي ناقص 3 في بليس لانفيني راه هي موان لانفيني. دونك ريبونس فينال هي موان لانفيني. وفي الجوستيفيكاسيون غتزادكم، ملي غندير جوستيفيكاسيون غتزادني هذيك 4 سور اكس. يعني نتوما ديروا لا فاصون اللي بغيتو، بحال يخرج لكم نفس الريزلت، ما غتبدل حتى شي حاجه.